السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي ديليس أم ياسر. كنتمنى ان فيديو اليوم نلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم جوج الوصفات في فيديو اللي هو قصير. قلت نبقى ندير فيديوهات قصارين بخصوص دابا في الشهر الكريم، يعني باش ما نطولش عليكم، باش نكون خفيفه على قلبكم. فطيره بالعجين المورق اللي فايت اللي حضرته معكم، وديسير اللي سهل واقتصادي من 3 مكونات فقط. نخليكم تعرفوا على المقادير والطريقه ديال هاد الوصفتين معا. اول حاجه كنبدا بالعجين المورق كما قلت لكم اللي فايت اللي حطيته معكم، راه خليكم الرابط في صندوق الوصف الا بغيتوا تشوفوا يعني الوصفه بالتفصيل. كندير 500 غرام ديال الدقيق، 250 غرام ديال الزبده اللي حكيتها، كنضيف 2 معالق الخل، بيضه واحده والملح بطبيعه الحال. كنحاول انني نخلط غير بالاصابع، يعني ما كندلكوش العجين، وكنحاول نجمعها بالماء اللي يكون بارد جدا. صافي وكنجمع العجين كما قلت لكم بهذاك الماء، غير تجمع ليا فقط يبقاو باينين فيها طريفات ديال الزبده. ومن بعد كنديرها بابي سوفوريزي وكنديرها في الثلاجه كترتاح شي شويه على ما كنوجد الحشو اللي غادي نخدموا به. بالنسبه للحشوه كيبقى اختياري. انا هنايا درت البصله زائد واحد الفريع ديال الثومه، وكنديرهم يتشحروا مزيان مع شويه ديال زيت الزيتون. بغيتو ديروا زيت المائده ديروه ماشي مشكل. كنخليهم حتى كيتشحروا لنا مزيان والبصله كتهبط عاد باش كنضيف عليهم الكفته. تقدروا ديروا، انا خديت الكفته هنايا ديال اللحم، تقدروا ديروا ديال الدجاج ولا اللي بغيتو، يعني الحشو راه كيبقى اختياري. وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم. بالنسبه للديسير راه سهل وبسيط، فيه 3 المكونات فقط، فيه البربه وفيه البيتخاف، البيتخاف، التفاح ثم البنان. بالنسبه للمقادير راه كتبقى على حسب عدد افراد الاسره. كنطحنهم مزيان، انا ما كنديرش معاهم لا ماء لا حتى شي حاجه. بغيتو تضيفوا معاهم ياغورت ضيفوه، بغيتو تطحنوهم غير هما بوحدهم طحنوهم غير هما بوحدهم، راه كيجيو رائعين جدا صدقوني وجربوها بدون سكر بدون اي اضافات. صافي كنرجعوا للكفته ديالنا من بعد ما طابت البصله، كنضيف لها التوابل، شويه ديال الفلفل الاسود مطحون، سكينجبير، الفلفل الاحمر الحلو ثم الفلفل الاحمر الحار بالنسبه للناس اللي كيبغيو شويه الحار. كيبقاو اختياري كما قلت لكم الحشو دائما والتتبيل ديالها. انا كنعطيكم هنايا افكار وانتم يعني نديروا داكشي اللي متوفر عندكم واللي كيعجبكم بطبيعه الحال. وكنضيف على شويه ديال صوص صوجا وكنخليها تشحر مزيان. كنرجعوا الديسير ديالنا وكنوضعوه هكذا في كيسان. راه دابا يعني كيكون مطلوق شي شويه، ولكن قد ما خليتوه يبرد قد ما راه كيزيد يعقد شي شويه. ما كيجيش عاقد بطبيعه الحال بحال التحليات الاخرين اللي فيهم النشا ولا، ولكن كيجيب مذاق كريمي، كيجيب بنين بزاف بزاف بدون سكر بدون اي اضافات. بغيتو نتوما تضيفوا له السكر او اي اضافه اخرى يعني ضيفوها له، اللي بغيتو تطحنوه مع شويه الحليب ولا اللي بغيتو. انا كندير له هكا كيجي بنين بزاف. صافي كنوضعوه في الكؤوس كما كتشوفوا معايا، وكنخليه يبرد في الثلاجه حتى للتقديم ان شاء الله. من بعد ما بردت لنا الحشو كنرجعوا للعجين، كنطلقوه هكذا مزيان على شكل مستطيل كبير، وكنحاولوا نلفوه بحال غادي نديروا شي مسمنه كبيره. بالنسبه للناس اللي ما زربانينش عليه تقدروا انكم تعاودوا تطلقوه مره اخرى وتعاودوا له نفس الطريقه مره ولا زوج وتدخلوه للثلاجه. انا ما غاديش ندير له هكذا، يعني زرباني عليه غنخدم به في نفس الوقت سهله هكذا كيف ما شفتوا معايا. كنقسم النصف اللي غنخدم به دابا كنخليه، والنصف الاخر كنديرو في الثلاجه باش ما يسخنش ليا، خص ديك الزبده ما تذوبش. صافي كنطلقوه مزيان على شكل حتى هو يعني شكل مستطيل هكذا، دائما بمساعده اللاك والنشا. كنرشوا شويه النشا ضروري باش ما يلصقش. هانتوما لاحظوا معايا كندير واحد المول اللي دائري اللي غنصاوب فيه الفطيره ديالتنا، وكنحاول انني نعطيها داك الشكل الدائري. كنقطع طريفات اللي زايدين هكذا من الجناب باش تجينا يعني مقاده معاوطه. غير تبعوا معايا راه واضحه. بالنسبه للحشوه البنات منين بدات ضفت لها الفرomاج غابي. نسيت ما قلت لكمش قبل فاش يلاه كنطفي عليه كنضيف لها القزبر والمعدنوس، راه ما صورتهاش سمحوا لي. ومن بعد ملي كتبرد درت لها فرomاج غابي، ضيفوا لها موزاريلا واي نوع بغيتو. من بعد خديت الطبقه الثانيه اللي كانت كتبرد عندي العجين وطلقتها، وكتبقى كمجرد اضافه كندير لها ديك الجراره باش كتعطي لها داك الشكل اللي مشبك. من بعد ما حطيت الحشو فوق الطبقه الاولى ديال الفطيره كندهن بابيض البيض في الجناب باش نضمن ان تلصقنا الفطيره مزيان في الجناب وما يخرجش لينا الحشو. صافي من بعد كنحاولوا اننا نحيدوا الزوائد بهذه الطريقه هذه. وهذاك العجين اللي بقى اللي حيدنا اللي زائد هذاك حتى هو جمعوه
وتقدروا تخدموا به مره اخرى. غير كما قلت لكم داك مره في الفيديو د العجين ما كندلكوش، غير كنديروا بحال كنحطوا طرف فوق طرف صافي. منين سديناها مزيان من الجناب صافي دابا كندهنها بشويه ديال الصفر البيض، ضفت له شويه ديال صوص الصوجا كتبقى فقط كاضافه. تقدروا تزيدوا غير قطره الخل اولا شويه ديال الحليب فقط باش ما تبقاش المذاق ديال البيض. وصافي كندخلوها للفرن اللي يكون مسخن من قبل، وكنقصوا شويه النار، كنديروها غير على 180 و 200 درجه باش نضمن ان الطبقات يتحلوا ويطيبوا مزيان من الداخل. وكتبقى هذه هي الوصفه ديال اليوم. التحليه اللي وريتكم زينتها بشويه ديال الجوز من الفوق، شويه اللوز مهرمش، وهذه هي الفطيره ديالتنا من بعد ما خرجناها. شوفوا كيفاش كتجي. كنتمنى انكم يعني تجربوا الوصفتين معا ديال اليوم، وكنتمنى انهم يعجبوكم. ولا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم مزيد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. احبكم في الله، استودعكم الله.